حياكم الله على قناتي في اليوتيوب. محدثكم محمد صلاح. اليوم حيكون حديثي عرض عن برنامج بكونسبت التايلينج أو الويندو مانجر. عادة في نظام الويندوز والماك يكون طريقة التصفح بطريقة الفلوتينج ويندو، فإذا فتحنا أكثر من برنامج فإنها تفتح فوق بعضها البعض بما يسمى بنظام ستاكينج. هذا هو النظام المعتاد للويندوز والماك. بهذا النظام تكون البرامج مترتبة فوق بعضها البعض، والبرنامج المفعل يكون في أعلى الترتيب ويغطي على البرامج التي في الخلف، فيكون التعامل مع البرامج الأخرى غير ممكن، وتكون البرامج الأخرى مغطية جزئيا أو بالكامل. الآن إذا تصفحنا الويكيبيديا عن التايلينج ويندو مانجمنت فإننا نجد هنالك الكثير من البرامج التي تقوم بهذه العملية، مثل الياباي، الأوسم، DWM، i3 إلى آخره. البرنامج اللي سأعرضه في هذه الحلقة هو برنامج الأميثست. إذا تصفحنا الجيت هاب لبرنامج الأميثست فأنا نجد أن طريقة تنصيب البرنامج برو انستول كاسك أميثست، ويقوم بإعطائنا بعض الشرح عن هذا البرنامج. سأقوم بتنصيب البرنامج باستخدام الأمر برو انستول كاسك أميثست ونسخه على التيرمينال. بهذه الطريقة قمت بتنصيب البرنامج. الآن سأقوم بتشغيل البرنامج على الكمبيوتر. عندما يبدأ برنامج أميثست فإنه يأخذ أحد البرامج ويضعها ملء الشاشة. إذا ذهبت إلى البريفرنسز للبرنامج فإنك تجد أن هناك الجنرال، لاياوت، الشورت كاتس والماوس. في صفحة اللاياوت تستطيع أن تضيف أكثر من لاياوت من هذه الليست. وفي خانة الاختصارات تستطيع أن تغير الاختصارات بالطريقة التي تناسبك. فعلى سبيل المثال قمت بتحديد الاختصار Ctrl Option Enter حتى يقوم التنقل ما بين اللاياوتس. أقوم بتشغيل الكي كاستر حتى تروا الاختصارات. الآن إذا أردت أن أنتقل من لاياوت الفول سكرين إلى لاياوت مختلف Ctrl Shift Enter. الآن أنا في نظام اسمه الوايد سكرين تول. أستطيع أن أظهر اسم اللاياوت باستخدام Ctrl Option I. للانتقال إلى اللاياوت الآخر فإني أستخدم نفس الطريقة Ctrl Shift Enter. إذن الآن أنا في نظام الباينري Ctrl Shift Enter Tool Right Ctrl Shift Enter. نظام الفلوتينج، الآن أنا في نظام الفلوتينج كما لو أن البرنامج غير مفعل. Ctrl Shift Enter. نظام الرو Ctrl Shift Enter. نظام الوايد. أستطيع الآن أن أرى البرنامج في الأعلى والبرامج الأخرى في الأسفل. Ctrl Shift Enter. بالنظر إلى البريفرنسز من جديد، إذا ذهبنا إلى البريفرنسز جنرال فإننا نستطيع أن نعطي مسافات بين البرامج بهذه الطريقة. والآن إذا غيرنا اللاياوت والآن نجد هنالك مسافة بين البرامج. أيضا من الاختصارات المفيدة هنالك طريقة لتصغير أو تكبير المين بين، وهي باستخدام Ctrl Option Plus أو Minus.
أيضا أستطيع أن أغير مواقع هذه النوافذ بالماوس بطريقة الدراج اند دروب، السحب والإفلات. سيقوم البرنامج بعملية تثبيت الويندو في مكانه. بهذا النظام فإن الويندو الأساسية تظل على جهة الشمال، وكل البرامج الأخرى فإنها تضاف على الجهة اليمنى. في نظام الباينري سبيس بارتيشن فإننا نستطيع أن نصغر البرنامج أصغر وأصغر كالتالي. يقوم البرنامج المفعل بتقسيم نفسه إلى النصف في كل مرة. إذا أردت الانتقال من ويندو إلى أخرى فتستطيع ذلك باستخدام الماوس أو بتسجيل اختصار مناسب لك. لقد قمت بتسجيل الاختصار كنترول اوبشن يمين وشمال. إذا أردت الانتقال فإني أضغط كنترول اوبشن يمين يمين أيضا أستطيع التنقل بين البرامج في نظام الفول ديسبلاي بنفس الطريقة، كنترول اوبشن يمين أو شمال. في نهاية هذا الفيديو أنصح بتجربة أي برنامج من هذه البرامج، وأحدها برنامج الأميثست، وأتمنى أن يعجبكم هذا الفيديو. كان معكم محمد صلاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.